هلا عمي عم بيتعلم برتغيز مع نانا ومرمورة. شو نانا؟ Nove. Nove. عم بتعلموا لجدو يحكي برتغيز؟ ايه هو طلب. شو تعلم لهلا؟ Nove. Nove. هلا صرنا يعني نتمرن على اللفظ. هلا بتجي الساعة 5 بتلاقي الوظيفة جاهزة. شو تحرش لي في ما في بالعربي في بالبرازيلي. ال V وال P. وثلاثة. لا اثنين بس، ال V وال P ما عنده. شو عمو حنا؟ كيفك عم بعذبوك هالولاد؟ لا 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 تمام، عم يعلموني والله يا عم. هاي بنحفظها هون، هلا كتبناهم بالعربي. وهاي كمان. لنتمرن على اللفظ. لا استيدا وطبيب بغص. خلص. هلا الحروف هذا البرتغالي. ايه. الحروف شو؟ بتعرفيها الحروف؟ قولوا له ال alfabeto البرتغيز. كم حرف برتغالي؟ 28 مثل اللغة العربية؟ 26. يلا قوليهم نانا تشوف. قولي له لجدو. ب هيدا هون. مثل الانجليزي، مثل الانجليزي. هدول بعرف انا هدول. ك L M لا بعد بكير. L M N O P P Q P K P K Q R S T V V U V وأنا S T W U V W X V W. هاد بقى قد بالبرازيلي. هاد بقى قد. A B C D E F G K هاد بقى قد هاد. K L M N. وين ال K؟ ما عندنا K. ما عندنا K؟ بس بال بكير الساعة. هيدا لفت. لسه فين الساعة؟ ايه.